بمناسبة عيد الأم أهدي هذه القصيدة بعنوان في محراب الطهر. من نور وجهك يستضيء المشرق، وعلى رضائك كل أمر يفرق. أمي الجمال ولحن كل قصيدة، ذاب الكلام بها وضاق المنطق. أمي الفضائل والمكارم والندى، بحر الحنان بكل حب يدفق. الطهر والحب المصفى والتقى همساتها، والصدق فيها يشرق. قسمات وجهك لا تغادر ناظري، والبحر كفك بالعطايا يغدق. تلك السجايا لن تنال تخلقا، لكنها خلق أصيل مطلق. فالأم نسغ للحياة وزهوها، والغصن لولا كفها لا يورق. والصبح من ألطافها يتأنق، والزهر من أنسامها يتفتق. فانشر على الدنيا أريج عطائها، ودع الورى من عطرها تتنشق. حتى الملائك في السماء تشتاقها، أن أتت فمهلل ومصفق. وإذا أطلت للسماء برأسها، تهوي النجوم لجيدها وتطوق. وإذا تراب الأرض لامس نعلها، راح التراب بكل عطر يعبق. شاءت فكان الله عند مرادها، يقضي لها فيما تشاء وتنطق. يا منبع القيم المضمخة شذا، وبريها دوح الفضائل يورق. يا بسمة الدنيا ونبض حياتها، يا خير ما خلق الإله ويخلق. أنت الشموع وأنت أعياد الهنا، شمس تطل على النفوس وتشرق. ما كان ما أنشدت فيك قوافيا، لكنها همسات قلب يخفق. بشار حسن الجهني.